ما غاديش نطول في هذا ال story، باغي نرد غير على وحده يسموها ام العجائن، هذيك سامية الشاويه مرت الديوس، هذاك تشانغلا مسكين اللي تحسبي يشبه للافغان، وجهه خضر حشيش، تعرفوا مسكين المغبون اللي قالت لها بغيني بالسيف. شوفي يا تشانغلا، ام العجائن القليطه المهرهره، بعثت لي message قالت لك تلحسي القصع. انا لو كان جيت نلحس القصع لو كان راني دايرة كيما انتيا، كان راني دايرة كيحلوا في اسبانيا كيما انتي، وراني نضلي في les cliniques. اللي باطل يدير لي باطل، يتعلم فيا باطل يتعلم، واللي يديرني فار تجارب يديرني، واللي نخلص بدراهمي نخلص. وهذا الشيء كاع ومازال ما درتش la taille، مازالني مهرهره، مازالني انا نمشي وزيستي تعرق. يا وحده الخفايحه، يا المسخه، تهضري عليا انا، قالت لك التاريخ لا يرحم اليابسة. راكي خاسرة 700 الف عملية وما وليتيش 1000 عملية، وليتي تشبهي تشانغالتي، باه وليتي تشبهي البليغة. تهضري عليا انا، قالت لك التاريخ لا يرحم. واش من التاريخ؟ تاريخي كيما تاريخك اللي ديري ال buzz باباك، ها تاريخي كيما تاريخك انت يا ذاك المرمد المبهدل حياتك في كوزينه، تاكلي وتخراي وتروحي تخلصي الطبا. هذا ما كان باه يتعلموا فيك يا المبهدله، يا فرجه المواقع، يا اللي ما خليتو ما درتو باه تشيعوا وما شعتوش، مازالكم تطلبوا حياتكم. قالت لك ما عندكش العائلة، لا لا عندي العائلة، ما عنديش الدراري، دراري يعطيهم ربي. وهذوك الدراري اللي عندك اللي راكي تخدمي بهم، ديري بهم ال publicité وديري بهم ال buzz. عمرت الديوس هاتشانقلا اللي مرمتي بالشاويه، ما خليتي ما بقيتي فيهم يا واحد الفايحه وكريف حلوف يا رب العالي، وجهك داير كي الخنزير الماكي. parce que بعثت لك الاوديوات قلتي ما سمعتهمش، مالا نبعثهم لك هكذا، وكاين حباب الخير يدوهم لك كيما شكموا لك، جابوا لك التصويره تاع التفاهة تاع الصح. انت تافهة وراجلك تافه ومحتواك تافه. انا قلت لك ملي نوض ولا ناكل في الناس، انا عندي الوقت فهمتي، moi je suis libre. شوفي الخبر فهمتي، عندي الوقت كي نشوف تشناقه كيما نتوما اللي طاغين، اللي حاسبين روحهم حاجة وهما غير خريه، خريه كبيرة غير بوزبيل. انت غير تشانقله يا بنيتي، انت الكيروطه ما كانت عندك في دار باباك باينة. تعرفي انا الجيعانه، لا لا توصلك. انا كون جيت جيعانه ونلحسك صح، لو كان وجهي راه داير كيما تاعك، وانت اللغلوغ اللي عندك تحت الرقبة يخدمني انا complet. انا كبيرة عليك تباني جده يا واحد المهرهره، يا اللي في خاطرك انت تمشي وما يتلاصقوا نهار كامل وانت عند الطبه وجاية تعايري اليابسة. يا وديري courage ويبسي وحبسي العجائن، الماكلة والخرا بلا فخره خلعتكم من فرنسا. نهار كامل وانتم في ال commissariat، نهار كامل وانت عند الطبه وجاية تعايري اليابسة. والبلاد اللي كي تهضري عليها ما نشمش ريحتها يا وما عندي ما ندير بها، خليتوها بلاد راهي سمعتها راهي تتكركر من وراكم، راكم كركرتوا بها الارض يا المبهدله، يا اللي بهدلتي بالشاويه. قالت لك الشاويه تاع وجهك، لا لا توصلك الى الشاويه تشوفي حتى ظفرهم، وانت جايبه ديوس دايرة كي تشانقلا ونهار كامل وانت تبغي. عار الله يرضى عليك، ربي ربي لا يرضى عليك. يا راهي قودي غادي كاينه تبدلوا في خلق ربي، هذاك ربي عيتي ما تبدلي في خلقه ومازال كاين انت حاجة ما تبدلتش فيك سبحان الله. واش على راكي تنحي في الجوفون وديري في la taille تخدمي مع الي صعب، خريه تقعدي خريه، تشانقلا تقعدي تشانقلا، طلابه تقعدي طلابه، وزيدي حلي فمك. كي دايرة جده؟ قالت لك اليابسة، توضيتي قدامنا تقولي اليابسة ولا قلتي بفمك ذاك الناجس؟ خامجه فضلة الاتراك فأر التجارب. راجلك جزائري؟ لا لا تركي اختي.